هلا هلا، شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شباب، اليوم راح اعرض لكم تصميمي لنفس الغرفة اللي صممتها ليليان الاسبوع الماضي. خليكم وياي وخلينا ننتقل للكمبيوتر. هلا شباب، هلا. رجعنا لكم من جديد بهذا اليوم الجميل حتى اعرض لكم التصميم مالتي وان شاء الله يعجبكم. راح اعطيكم مقدمة شوية صغيرة، نبذة عن التصميم ليش صممته بهالطريقة. طبعا هذه واحد من التكنيك اللي احنا درسناه خلال دراستنا عن الديكور والديزاين، انه في بعض الاحيان الانسان لازم يتجرأ يختار الوان صارخة. مرات شوي يصير جنون يعني اي بالتصميم. حقيقة هو لازم على مود حتى يقدر يكون الانسان خلاق، يعني اي ممكن طبعا، يخلق. اكيد اكيد، والوان حلوة هم كلش. اي فانا اختاريته بسيط، ما عقدته وبدون رتوش، وان شاء الله يعجبكم. وخل ابدي وياكم خطوة بخطوة شنو اللي صممته. مثل ما تشوفون هنا ندخل للغرفة او داخل الغرفة. آم، خزانة الملابس سويناها بهالطريقة. يعني حتى لا تاخذ مساحة من بالضبط، الغرفة يعني. بالضبط حتى لا تاخذ مساحة من يعني الغرفة. هي نقدر نقول عليها ثلاث خانات 3 خزانات. او ثلاث خزانات. نعم. بس اثنين زاوية، واللي بالنص تكون عادلة هي اللي تستغل اكثر شيء. يعني راح حلو. بس كمثل أعطيكم إنه مثلا شوف هذه الخزانة، شوف وش قد شايلة من غراض، أو وش قد ممكن أن تحمل من غراض. شوفوا شباب، هذه يعني جزء من عدة والجزء الثاني نفس الشيء يعني والله حلوة، مقابله. يعني واحد يقدر، يعني حتى أي هي قياساتها مختلفة، الرفوف واحد شوف يقدر والله ايش قد يكبر والله قياس واحد. الداخل اللي احنا سويناه يمكن أكثر من 30 تقريبا، أي حلوة. يعني العمق مالها. يعني واحد يقدر يخلي ملابس، يعني حلوة بصراحة، الفكرة شوفوا ذكية شباب، كلش. هذا القطر ماله مثل ما جاي تشوفون، شوفوا تقريبا اكثر من 30، يعني شوفوا يعني تقريبا تقريبا 40. 40 تقريبا، مم. يعني كافي حتى الملابس من تطبق، يعني جدا كافي له. فهذه هنا ايضا عندنا اللي هي الباب الثانية، اللي طبعا هي تكون العميقة. شوفوا شباب، واو. شوفوا شباب، شوفوا ايش قد هذه هنا. طبعا ملابس هنا تكون تتعلق بالداخل. وواحد هم يقدر أبو ليلياني، اي يعني بس للتوضيح، اي واحد يقدر هاي يستخدمها هم رفوف الجوة، يعني مو شرط إنه تكون يعني الملابس تتعلق بيها. واحد يقدر يسوي رفوف همين جوا، طبعا. والتعليق يصير فوق. هي بطبيعة الحال من اليان هنا يصير دائما في كل نقول عليها الكاست، يسموها الخزانات، تكون ايضا ثقوب تصير على الجوانب. هذه ايه. تكون خيارات بالنسبة إليك، يا اما للتعليق مهم. يا اما يكون انه تخليها كرفوف. ايه. فدائما تكون الخيارات للمستخدم. هذه الخزانة شوفوا شباب هيك تصير بهالطريقة. نرجع نسدن حتى لا يدخل لهن تراب. أبو ليليان، هاي الباب العدلة هي المراية هم نعم مثل نعم وقت نعم واحد هذه يقدر يستخدمها. اكيد، ايه. لان هسه بالرندرينج صور بالصور توضيحية. التوضيحيه راح تبين يعني. بس بالرسم طبعا هنا تبين بغير نعم. طريقه. آم، هنا يعني مثل الاسبوع اللي فات كانت هنا خزائن تنفتح سلايد يعني هاي وكذا. الفكرة أخذتها من عندي أنت، سرقتها من لا لا، عندي. ليش؟ لان هذه متعارف عليها بهولندا. أي صحيح، هنا أنا بهولندا، اي لأنه هاي الجهة تصير كلش ناصية. صح. فيخلوا لها دائما يستغلون هاي، يقول لك ليش تضيع حرامات، فنستغلها اي لانه كخزانة. هي بالتالي هي منطقه ضيقه، يعني يقول لك مثلا أي. الشخص اللي ما محتاج كتب ما محتاج فد شيء ممكن ان يسد وحتى هذه. تصير هي خزانة الملابس همين، طبعا يعني إذا طبعا. واحد عنده ملابس هواية، أو مثلا يريد مثلا فصل الشتاء يريد يخزن ملابس صيفية، وبالعكس همين يقدر يخليها هنا. بالتاكيد. فحلوة. وطبعا بالمناسبه هي ترى حتى هذا المكان هم ممكن واحد يقدر يستغله، يسوي له فتحه منه، أي نعم. وبعدين ممكن يستغله للتخزين يعني. أكيد لانه أكيد. شوف هي مساحه ضايعه، هي طبعا هذه شويه اكبر من هذيك، لانه زاويه نعم. المنزل تكون هنا. يعني زاوية هم يختارون ديزاين زوايا المنزل من فوق تكون يا اما تكون مثلثه، يعني يعني 100% قائم الزاويه، يا اما يكون مختلفه، لانه السرى الامامي يكون
لازم يكون مشابه للزر فلذلك يسووه بهالطريقة. طبعا هنا المساحة احنا ما حكينا عنها، لأن المساحة يصير بها السخان، يخلون بها في يعني معتادين عليه بهولندا، يخلون هنا السخان بهالمنطقة هذه. وطبعا التأسيسات مال بواري، وبعدين تنزل للجو تغذي البيت. بس ابو ليليان، واحد هاي الغرفة مالت السخان، واحد نعم. يقدر همين يستغلها للملابس. هو يعني واحد ممكن. يقدر يسوي بيها في ديزاين معين حتى يستغني عن خزانة الملابس بالغرفة، تكون واسعة أكثر، وتكون الملابس بهاي الغرفة. يعني أنا أشوف ممكن. واحد يقدر هو يسويها. ممكن، بس لازم انه انت تسوي لها ايزوليرنج، اللي هي عازل للحرارة وكذا، وترتبيها طبعا حتى أكيد. لانه شوفي، لان انا في هولندا اغلب الاحيان بما انه هي بيوت يعني الاسقف مالتها الاخيرة تكون هي مائلة وبنفس الوقت من خشب، اساسا خشبي يعني. فلذلك شو يسوون؟ دائما تتواجد يعني مرات تكون اكو حشرات صغيره توصل لنا، فلازم انت تعالجين هذا الموضوع. يعني بس هي الفكره صحيحه، يعني اذا الفكرة كل هاي صحيحة الامور طبعا. واحد يسويها طبعا. ويعزل السخانه بطريقه يعني مرتبه، والباقي يستخدم كملابس. لا مليان. شوفي انا هم درست بالسويد عن هيك شغلات، اللي هي دراستي كانت الثانيه بالسويد ذات الذكريه، اللي هي كانت فني اصلاح اعطال المكان المطابخ، ولكن درسنا ايضا عن الهيترات والى اخره. لازم السخان يكون عنده تهويه. اكيد اكيد. يعني اذا بس مثلا ما تقدرين تخزنيه، تعرفين ليش؟ لان في حاله انه ردتي تبدلين الهيتر مالته راح يصعب عليك هذا الشيء. فدائما يقولون خلوه فري، يعني خلوه بحريه حتى يقدر حتى تقدرين اذا صارت بمشاكل تصلحي. ما يضر انه هو يكون هنا بهذه الجهه، بس هذه الجهه انت تستغليها بطريقه حلوه، وممكن تسوي خزانه ابد ما بيها مشاكل. وطبعا هنا هم اكو غساله والى اخره، هنا تصير مكان الغساله. على العموم نرجع للديزاين. هنا وضعت المكتب. يعني مثلا تحتاج الدراسة وما شابه ذلك. طبعا المناسبة هذه الغرفة مخصصة للبنوتات، يعني للبنات، لأنه هي مبينة من ألوانها. طبعا العمر ما يقارب من 10 إلى 15. دائما يحبون الأكشن ويحبون الألوان الصارخة، لأن عندهم نوع من الطاقة، وأيضا يحبون حبهم للحياة وإلى آخره. فلذلك اختارت هذه الألوان بالنسبة لهم. مثل ما قلت، هنا الأوفيس، وهنا أنا خليت رف صغير وضعت يعني أي شيء يحتاجه ممكن. وطبعا هنا ممكن تكون أكثر من رف، بس أنا اكتفيت بهذا القدر. هنا وضعت لوحة أي بنية ممكن تحلم بها، كأنما تحلم بالعالم الوردي اللي يخصها يعني. ف يعني من وجهة نظري تعطي فد ميزة داخل الغرفة، سعادة، يعني أي سعادة وفرح. وأيضا ما يعني أول ما تفتح عينها الصبح خلينا نقول راح تلقى هذه اللوحة، فراح تشعر بالإيجابية والسعادة والفرح. صحيح. وتبدي يومها بصورة صحيحة يعني. سرير بسيط جدا، مثل سرايرنا الكلاسيكية قبل، هذا من الحديد. من الحديد. أي نعم. هو بعد ما يسوون من الحديد، قاموا كله يسوون من المعادن. نعم. ويصبغوه بمادة الأتراسيد أو صبغ الأتراسيد، اللي هو يكون بين النفط الغامق وإلى آخره، حتى يكون عازل يعني ضد الرطوبة وإلى آخره. رفن هنا موجودة، ممكن أن تحتاجها بأي وقت، تخلي عليها مثل ساعة منبهة بالضبط، أو أي شيء، يعني كتاب تقرأ تخلي جوه. نعم. شيء كلش حلو. الإضاءة بقيتها نفسها، اختيار ليليان الرائع. أي. وإن شاء الله راح تشوفون بالصور اللي تحاكي الواقع شلون صار شكل الغرفة. بس طبعا. أبو ليليان أنت نعم. هم نسيت في شيء كلش مهم. شنو نسيت؟ بأي غرفة بأي مكان الباب يكون بها مقبض. فهمين ناسي المقبض. راح تصير علي علامة تجارية. ناس احنا بعد ما اتعامل انا ويا الجزء من الشركات ومواد الخام، ما احتاج مقابض ولا. الو. وحتى هذه الدولاب او خزانة الملابس ايضا نسيت انه اخلي بها
يلا مو مشكلة، ما تحتاجوها يعني. يلا فوتوها، لا فوتوها. يلا على الجايات. فأتمنى حقيقة إنه الديزاين يعجبكم. أنا بالنسبة لي الديزاين كلش عجبني، خصوصا تصميم الخزانة مال الملابس كلش حلوة، ما ماخذة مجال، يعني ما ماكلة المساحة مالت الغرفة. ألوانها بالنسبة لي شوي جريئة، ما متعودة عليها، بس أكيد كناس ديزاينر يعني هم شوية يصير عندهم يعني نظرة مختلفة. ومتحمسة للصور التوضيحية صراحة. إن شاء الله. أكو معلومة أيضا أبغى أقولها نعم. للناس اللي تشوفنا وحبايبنا وجمهورنا، إنه هذا النوع من الديزاين يسموه الانتريور لاين، يعني هو يمشي على خط واحد، يعني خلينا نقول حتى اختيار الألوان، الباترون يكون بشكل واحد، فيسموه. زين عندي سؤال furniture. أبو ليليان. نعم. الفرشة مالت السرير، نعم. الغطا، نعم. هذا يعني واحد يعني هو شبه الأخشاب. نعم. زين شلون واحد يسويها شوفي للناس اللي حابة تسوي؟ شوفي اكو هواية حلو. طبعا انا جاي انطي ديزاين هنا بهذه الطريقة، ولكن اكو كثير من المعامل حتى بالصين وما شابه ذلك ممكن ان تطلبين باترون معين أها. ويرسلوك اياه. نعم نعم. يعني انا مش اذا يصير عندي وقت في يوم من الايام، يعني بس شوية انه لان تعرفين هسه المشاغل والى نعم. اخره، لو بس يصير عندي، لان انا وعدتهم اخليهم اللينكات ايضا، وحتى الكوست اللي هي ايش قد صارت الأسعار. التكلفة، الاسعار. وفعلا انا بديت بهذا الشيء، انه ابحث لهم، واللينكات كانت موجوده ومحتفظ بيها، وان شاء الله اقدم لهم اياها بيوم من الايام، لان وعدت وما احب اوعد وما اوفي بوعدي. نعم. بس هي كل شيء ممكن، حتى بالنسبه للستائر، نعم. اي شيء تردينه بالوقت الحالي ممكن ترسلين عليه وتقولين يابا اريد الطباعه عليه. حتى اعتقد حتى بهولندا اكو هذا الشيء، اكو معامل انفتحت نعم. هسه بالفتره يعني الأخيرة. هسه أي واحد حاب التصميم وحاب هاي الفكرة، أكو يعني هو هم راح يساعدكم، يحط لكم لينكات. اي وإذا تاكيد. حابين مثلا التشجيرة مالت ورق الحائط همين، مو صحيح أبو ليليان؟ اكيد. مثل الغطا، مثل الوسادة، يعني هواية أكو أمور يعني إذا عجبتكم أكيد. هم اذا يراسلوني مثلا، حتى اقدر مثلا ارسل منهم او ارسل لهم الرسم الهندسي له، وكيف هذه يسووها، يعني نعم. كيف ان هم يسووها. وعندهم طريقتين، يا اما يتعاملون بطريقه الصبغ نعم. اللي هي خطوط ويصبغوها نعم. تكون عريضه، او عفوا يستخدمون الفورميكا اللي هي البلاستيك، اللي هذا يعني اللي احنا نعرف عندنا في بلداننا، اللي يغلفون به الاخشاب حتى ما توصلها رطوبه او ما تدخلها رطوبه وتكون سهله التنظيف. حلو. يعني هسه انتم مهمين اكيد اذا عندكم اسئله سالوها، وحتى واحد يعرف شلون يقدم او يسوي اللينكات لكم حتى تساعدكم. بالضبط. وانا يعني على اتم الاستعداد، واهلا وسهلا باللي يسال. اترككم ويا الصور التوضيحيه، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. باي باي. باي باي. Tot ziens. Dag.